بتعدي للخمسة وبعدين بترجعي تعملي دربكة تانية، وأنا شخصياً رح أساعدك. ابدأ عد أصابع إيدك، ابدأ عد أصابع إيدك، هذا العد كتير بفيدك. رح أهمس لك هالهمسة، عد من الواحد للخمسة. 1، 2، 3، 4، 5. ابدأ عد أصابع إيدك، هذا العد كتير بفيدك، كل ما تجرب هذا الحل رح تشعر إنك أفضل. 1، 2، 3، 4، 5. أنا ومعزوزة عم نعمل خطة. كملي. خطوة خطوة يلا ابدأ، لما تخطط رح تهدأ. خطوة خطوة يلا ابدأ، لما تخطط رح تهدأ. حدد هدفك ويلا عليه، خطوة خطوة رح تبدأ. يا را يلا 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 نفكر بالتخطيط. التخطيط طريق النجاح، خلي هذا الحل مفتاح. التخطيط طريق النجاح، خلي هذا الحل مفتاح. حدد هدفك ويلا عليه، خطوة خطوة رح ترتاح. يلا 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 نبدأ بالتخطيط. هلا عرفت شو بدي أعمل. جربت مثلا تتخلص من هذا الشعور عن طريق الرسم؟ شو قصدك؟ شخبط لخبط لون خطط بالأشكال وبالألوان. شخبط لخبط لون خطط، هيك بيعبر الإنسان. كل رسمة إلها تفسير، فيها إحساس فيها تعبير. يلا امسك قلم وشخبط، يلا لون يلا خطط. شخبط لخبط لون خطط، شخبط لخبط بالأشكال وبالألوان. لون خطط، هيك بيعبر الإنسان. شخبط لخبط لون خطط. ما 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 ما. كل الناس، كل الناس، مو بس انت، كل الناس صغار وكبار، صغار وكبار، بيحسوا بشعور واحساس. روح على شخص بتوثق فيه لما ما تلاقي تفسير، واطلب المساعدة وتصير، واسمع نصيحة تهديك. حلو كتير هالرقصات واللفات والحركات، تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات. تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات، نعبر فيها عن إحساسنا. نحرك كتافنا، نحرك راسنا، افرك أو افتح كفيك، دوس على الأرض برجليك، اقفز ارقص، صفق ودور. إذا كان قوي هالشعور، اقفز ارقص صفق ودور، اقفز ارقص صفق ودور. إذا كان قوي هالشعور. بس لما ما كنت أعرف شو بدي أعمل، كنت آخذ نفس عميق وبعدين أعمل خطة. خطوة خطوة يلا ابدأ، لما تخطط رح تبدأ. خطوة خطوة يلا ابدأ، لما تخطط رح تهدى. حدد هدفك يلا عليه، خطوة خطوة رح تبدأ. لا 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 بام با لا لا لا. يلا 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 نفكر بالتخطيط. التخطيط طريق. للنجاح، يلي هذا الحل مفتاح، التخطيط طريق النجاح، خلي هذا الحل مفتاح، حدد هدفك ويلا عليه، خطوة خطوة رح ترتاح، بارارارام بام بارارارام، يلا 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 نبدأ بالتخطيط. تمام. بسوم حبيبتي، بتعرفي أنا شو بعمل لما بكون خايفة؟ أنا بتنفس. خلينا نتنفس مع بعض منشان تهدي. يا لما يكون شعورك قوي ومش عارف شو بيك، عندي طريقة بتهديك، خلي عبطنك ايدك، خد نفس عميق، خد شهيق، خد نفس عميق، خد شهيق زفير، شهيق زفير، شهيق زفير، شهيق زفير. أنا بنصحك بهيك حالات لما تحس بالوحدة إنك تعمل الإشي اللي بتحبه. ها؟ شخبط لخبط، لون خطط، بالأشكال وبالألوان، شخبط لخبط، لون خطط، هيك بيعبر الإنسان، كل رسمة إلها تفسير، فيها إحساس فيها تعبير، يلا امسك قلم وشخبط، يلا لون يلا خطط، شخبط لخبط لون خطط، شخبط لخبط، بالأشكال وبالألوان، لون خطط، هيك بيعبر الإنسان، شخبط لخبط لون خطط. يعني شعور الغيرة شعور طبيعي، كل الناس بتحس بالغيرة. يعني حتى أنا لما هيك بحس، بتعرف شو بعمل؟ شو؟ بطلب المساعدة. جد؟ كل الناس، كل الناس، مو بس انت، كل الناس، صغار وكبار، صغار وكبار، بيحسوا بشعور واحساس. روح على شخص بتوثق فيه لما ما تلاقي تفسير، اطلب مساعدة وبتصير، واسمع نصيحة تهديك. يعني أنا بدي أطلب المساعدة من مين؟ بتعرف جاد إيش بيساعدني دايماً لما بكون متوترة؟ الحركة. حلوة كتير هالرقصات واللفات والحركات، تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات، تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات، نعبر فيها عن إحساسنا، نحرك كتافنا، نحرك راسنا، افرد أو افتح كفيك، دوس على الأرض برجليك، اقفز ارقص، صفق ودور، إذا كان قوي هالشعور، اقفز ارقص، صفق ودور، اقفز ارقص، صفق ودور، إذا كان قوي هالشعور. ما أحلاكم. بتعرفي لما أحس بالإحباط وبنفس الوقت بكون بدي أسجل هدف، شو بعمل؟ شو؟ بعمل خطة. صح، خطة. خطوة خطوة يلا ابدأ، لما تخطط رح تهدأ، خطوة خطوة يلا ابدأ، لما تخطط رح تهدأ، حدد هدفك ويلا عليه، خطوة خطوة رح تبدأ. لا لا. كمان لما بعصب ومش عارف اكون مركز بالشغل، بتعرف شو بعمل؟ شو؟ بطلب المساعدة. كل الناس، كل الناس، مو بس انت، كل الناس صغار وكبار، صغار وكبار، بيحسوا بشعور واحساس. روح على شخص بتوثق فيه، لما ما تلاقي تفسير اطلب المساعدة وبتصير، واسمع نصيحة تهديك. رح اطلب المساعدة. حط ايدك عبطنك واتنفس، شهيق وزفير، شهيق وزفير واتنفس. لما بتسحب الشهيق خد النفس من انفك، لما بتطلع زفير طلع نفسك من تمك. حط ايدك عبطنك واتنفس، شهيق وزفير، شهيق وزفير واتنفس. أنا كتير حزين. بس جاد، المهم إنه نعرف نتعامل مع شعورنا لما يكون قوي. كيف؟ أنت شو بتعمل؟ أنا؟ يعني أنا بالعادة بحب أعمل إشي بحبه، يعني بحب الغنى فبغني، وهذا الإشي كتير بيساعدني. ها؟ وأنا بحب الرسم، رح أجرب أرسم. يا سلام. تمام. شخبط لخبط لون خطط بالأشكال وبالألوان، شخبط لخبط لون خطط، هيك بيعبر الإنسان. كل رسمة إلها تفسير، فيها إحساس فيها تعبير. يلا امسك قلم وشخبط، يلا لون يلا خطط، شخبط لخبط لون خطط، شخبط لخبط بالأشكال وبالألوان، لون خطط، هيك بيعبر الإنسان. شخبط لخبط لون خطط. حاسس حالي صرت أحسن. ما بعرف شو بدي أعمل، ساعديني. أنا بعلمك يا حبيبي شو تعمل. أنا لما بكون متوترة على طول بحط إيدي على بطني وبتنفس من بطني، يعني بعمل هيك. لما يكون شعورك قوي ومش عارف شو بك، عندي طريقة بتهديك، خلي عبطنك ايدك، خد نفس عميق، خد شهيق، خد نفس عميق، خد شهيق زفير، شهيق زفير، شهيق زفير، شهيق زفير. تيتا نور، يا تيتا نور. نعم حبيبي. شكرا يا تيتا نور. بس ما أنت منيحة؟ أنا حاسة بالوحدة بدون صديقي جاد. وحيدة. كل الناس، كل الناس، مو بس انت، كل الناس صغار وكبار، صغار وكبار، بيحسوا بشعور واحساس. روح على شخص بتوثق فيه، لما ما تلاقي تفسير اطلب مساعدة وبتصير، واسمع نصيحة تهديك. طيب هادي، أنا بدي مساعدتك. بتعرف أنا شو بعمل لما بعصب؟ بتحرك هيك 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 هيك. حلوة كتير هالرقصات واللفات والحركات، تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات، تصفيق ورقص وحركات، حركات. هادي. حاسس حالي أحسن. عندما أشعر بالوحدة أتذكر أشياء جميلة وأعبر بالرسم، ومع الوقت يتحسن شعوري. تمام، وأنا بحب الرسم. شخبط لخبط لون خطط بالأشكال وبالألوان، شخبط لخبط لون خطط، هيك بيعبر الإنسان. كل رسمة إلها تفسير، فيها إحساس فيها تعبير. يلا امسك قلم وشخبط، يلا يلا لون يلا خطط، شخبط لخبط لون خطط، شخبط لخبط بالأشكال وبالألوان، لون خطط، هيك بيعبر الإنسان. شخبط لخبط لون خطط. ها، شكرا أبو الفهم، شكرا شكرا شكرا. هلا عرفت شو بدي أعمل. مزبوط. أنت بتعرفي أنا لما بصير معي هيك شو بعمل؟ شو؟ برتب أفكاري وبعدين بعمل خطة. موافقة، يلا نعمل خطة. خطوة خطوة يلا ابدأ، لما تخطط رح تهدى. خطوة خطوة يلا ابدأ، لما تخطط رح تهدى. حدد هدفك ويلا عليه، خطوة خطوة رح تبدأ. لا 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 با با لا لا لا. يلا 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 نفكر بالتخطيط، بالتخطيط طريق النجاح، خلي هذا الحل مفتاح. التخطيط طريق النجاح، خلي هذا الحل مفتاح. حدد هدفك ويلا عليه، خطوة خطوة رح ترتاح. يلا لا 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 با با را را را. يلا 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 نبدأ بالتخطيط. بسمة، لما يصير معنا إشي زي هيك شو بنعمل؟ شو؟ نطلب المساعدة. كل الناس، كل الناس، مو بس انت، كل الناس صغار وكبار، صغار وكبار، بيحسوا بشعور واحساس. روح على شخص بتوثق فيه لما ما تلاقي تفسير، اطلب مساعدة وبتصير، واسمع نصيحة تهديك. أنا محتاجة مساعدة. أنا لما يجيني شعور الإحباط يكون كتير قوي، بتعرف شو بعمل؟ شو؟ بنط، بلف، برقص، وهيك كتير بتحسن الشعور. حلو كتير هالرقصات واللفات والحركات، تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات، تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات، نعبر فيها عن احساسنا، نحرك كتافنا، نحرك راسنا، افرك او افتح كفيك، دوس على الارض برجليك، اقفز ارقص، صفق ودور، اذا كان قوي هالشعور، اقفز ارقص، صفق ودور، اقفز ارقص، صفق ودور، اذا كان قوي هالشعور. حاسة حالي صرت أحسن بكتير. الرسم بعبر عن خوفي من خلاله، وهذا الاشي كتير بيساعدني. شخبط لخبط لون خطط بالاشكال وبالالوان، شخبط لخبط لون خطط، هيك بيعبر الانسان. كل رسمة إلها تفسير، فيها احساس، فيها تعبير، فيها تعبير. يلا امسك قلم وشخبط، يلا يلا لون، يلا خطط، شخبط لخبط لون خطط، شخبط لخبط بالاشكال وبالالوان، لون خطط، هيك بيعبر الانسان. شخبط لخبط لون خطط. حاسس حالي احسن. بسمة يا بسمة، اول شي لازم نعمل خطة. خطة؟ موافقة. خطوة خطوة يلا ابدأ، ولما تخطط رح تهدأ. خطوة خطوة يلا ابدأ، ولما تخطط رح تهدأ. يلا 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 نبدأ بالتخطيط. يا زوزة، هلا انت روحي وشوفي هادي وينه وشو عم يعمل، ولما بيجي خبرينا. تمام؟ يلا مع زوزة. تنفسوا من بطنكم لتشعروا بشعور أفضل. لما يكون شعورك قوي ومش عارف شو بيك، عندي طريقة بتهديك، خلي عبطنك ايديك، خد نفس عميق، خد شهيق، خد نفس عميق، خد شهيق زفير، شهيق زفير، شهيق زفير، شهيق زفير. حاسس حالي صرت أحسن. شكرا لك أبو الفهم. شكرا. عفوا. مع زوزة، بتعرفي أنا لما أخاف إيش بعمل؟ بطلب المساعدة. المساعدة. كل الناس، كل الناس، مو بس انت، كل الناس، صغار وكبار، صغار وكبار، بيحسوا بشعور واحساس. روح على شخص بتوثق فيه لما ما تلاقي تفسير، واطلب المساعدة وبتصير، واسمع نصيحة تهديك. صح مع زوزة، نحن هون عشان نساعدك. طب يعني شو بتعملي لما تعصبي؟ شو؟ أحسن شي بعمله لما بعصب إني بتحرك. حلوة كتير هالرقصات واللفات والحركات، تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات، تصفيق ورقص وحركات، حركاتك مثل الكلمات، نعبر فيها عن احساسنا، نحرك كتافنا، نحرك راسنا، افرك او افتح كفيك، دوس على الارض برجليك، هي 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 هي، اقفز ارقص، صفق ودور، اذا كان قوي هالشعور، اقفز ارقص صفق ودور، اقفز ارقص صفق ودور، اذا كان قوي هالشعور. حاسه حالي كثير احسن. لما اكون متوتر بحب ارسم، بحب ارسم الاشي اللي انا متوتر منه، وهيك بيساعدني اني اتخلص من هذا الشعور. صح؟ يا بدي اجرب. شخبط لخبط لون خطط بالاشكال وبالالوان، شخبط لخبط لون خطط، هيك بيعبر الانسان، كل رسمة إلها تفسير، فيها احساس فيها تعبير، يلا امسك قلم وشخبط، يلا لون يلا خطط، شخبط لخبط لون خطط، شخبط لخبط بالاشكال وبالالوان، لون خطط، هيك بيعبر الانسان، شخبط لخبط لون خطط. انا لما اكون مصمم على شغله بحب اعمل خطه. خطه. خطوه خطوه يلا ابدا، لما تخطط رح تهدى، خطوه خطوه يلا ابدا، لما تخطط رح تهدى، حدد هدفك ويلا عليه، خطوه خطوه رح تبدا، يا يلا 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 يلا، فكر بالتخطيط، التخطيط طريق النجاح، خلي هذا الحل مفتاح، التخطيط طريق النجاح، خلي هذا الحل مفتاح، حدد هدفك ويلا. أنا بحاجة مساعدتك. من عيوني. تمام. كل الناس، كل الناس، مو بس انت، كل الناس صغار وكبار، صغار وكبار، بيحسوا بشعور واحساس. روح على شخص بتوثق فيه لما ما تلاقي تفسير، واطلب المساعدة وبتصير، واسمع نصيحة تهديك. رح تكون عرباية خيالية. خيالية. أهلاً يا أصدقاء، حابين نفرجيكم كيف تشتركوا بقناة أهلاً سمسم على اليوتيوب عشان تضلكم على اطلاع بأحدث الحلقات والمحتوى. كل اللي عليكم تعملوه إنكم تضغطوا على الزر الأحمر اللي موجود هون. عفواً، موجود هون.